اليوم راه ال week-end، ما كاين لا معلومات لا والو. انا معروض، قول لي واش نمشي نلبس هذا ال complet ولا هذا اللون هذا؟ الى واحد فيهم بغيتو. دابا 60% عزلو الكحل، واش نلبس معاها هاد الكحل ولا هادي الزرقاء ولا هاد؟ كنفهمش في هادشي. نلبس معاها الزرق ولا البيض؟ الكحل والبيض، الكحل. أول بوضة. اي شبكات عاوتاني. ال week-end هذا ما عندي كيفاش ندير نوجد الفيديو، معروضين والحد l'équipe ما خدامينش، كي غنديرو حنا نخدموش؟ ما لقيتش ترامب فين دير هادشي. خلي غير الاثنين بعدا، غير الاثنين. I will bring it back bigger and better and stronger than ever before, and we will. واش غنبقاو لاعبين قشقاش في هاد الليل؟ واش ضربوهم ما ضربوهمش؟ حق خواو ليهم، خواو بيهم. التلفزيون الايراني لا راه غفلناكم، الاخرين لا راه ضربناكم. ترامب ضربنا نجحنا، الاخرين لا راه ما نجحتوش. وانا مالي، راه الحد غدا الحد، واش غنخدموا حنا حتى في الحد؟ راه بغينا نرتاح وبغيت نغوت عباد الله، باغي نمشي نرتاح. راه معروضني، راه 2 الليل هادي، غدا خصني نصبح ناعس. كيفاش جات ميريكان ضربات اخي هكاك والاخرين قالوا لهم لا حنا راه خوينا البلاصة قبل ما تضربوا؟ واش كانوا عالمين هم؟ واش وزعما يكونوا ضربوا لهم، يكونوا هدموا لهم داك ال projet؟ زعما خدمونا في هذا الليل، والله ما باغي، ما غيجينيش النعاس دابا. انا اللي بقى فيا ترامب السيمانة كاملة وحنا مقابلين واش كيقول. جا حتى ال week-end الناس صافي سالات الخدمه، كاين اللي غيدير السبوع، اللي غيدير العرس، حنا ناشطين، مشات l'équipe ترتاح في حالها. وعاد خويا دير هاد الثلاث، دير هاد الاثنين، انت راجل كبير، سير ترتاح، راك كبير، سير ترتاح وخلينا نرتاحو حتى حنا. صاحبي كبرنا، شرفتونا قبل الوقت.